أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وهو الرحيم الغفور. صدق الله العظيم.